هاد الخبيزات غير ديال فران الدار، داك الفران الكبير اللي كتكون فيه شوايه، كيخرج الخبز خطير زوين. درت غير ال force والقمح والذرة، درت ال complet، يعني ما درتش القمح spécial، درت ال complet. كاين خبيزات قرصتهم بالذره، داك الحبيبات ديال الذرة درتهم، وكاين قرصتهم بالنخاله ديال ال complet. شوفوا تبارك الله كيفاش كيجي وراطبين. والفران تبارك الله يعني ما كياخدش الوقت، دغيا صاي سخون شويه.